اهلا بيكم. ازاي ننجح ان احنا نحافظ على اسنان اولادنا ونخليهم يستمتعوا باسنان سليمه وصحيه تفضل معاهم لغايه ما يخلصوا مرحله التبديل من غير ما يبقى في اي اجراءات مؤلمه بالنسبه للطفل في العياده، وممكن كمان من غير ما يحتاج انه ياخد ابره بنج. الكلام ده سهل انه يتحقق، والكلام ده احنا نجحنا ان احنا نحققه مع اولاد كتير قبل كده. والخلاصه بدون مقدمات، بيتعمل ازاي؟ بيتعمل عن طريق ان احنا نعمل حاجه اسمها الوقايه من تسوس الاسنان، لان تسوسات الاسنان دي تمثل 95% من الاسباب اللي بتخلي الطفل انه يجي عياده السنان، وممكن انه يتسبب له الم، او قد يتلقى علاج عن طريق ان هو يحتاج انه ياخد ابره بنج. فاحنا لو عملنا وقايه من تسوس الاسنان دي، هو الطفل مش هيجي له الم، وممكن كمان يتلقى علاج في عياده الاسنان من غير ما ياخد ابره بنج خالص. ازاي الوقايه دي بتتعمل؟ الوقايه دي بتتعمل عن طريق خطوتين، الخطوتين دول مكملين لبعض. ما ينفعش نعمل خطوه ونسيب الثانيه. خطوه بتتعمل في البيت وخطوه بتتعمل في العياده. الخطوه اللي بتتعمل في البيت ان احنا نعود الطفل ان هو بعد ما ياكل اي حاجه حلوه لازم يغسل سنانه بعديها على طول في خلال ساعه، لان اسنان الاطفال دي رفيعه جدا ورقيقه، وربنا خلقها رفيعه ورقيقه عشان تبدل بسهوله وتقع بسهوله لما السنه الجديده تيجي تطلع من تحتيها. فاحنا في خلال الساعه من اكل الحلويات لازم يكون غسل اسنانه، بعكس اسنان الكبار اللي هي بتبقى سميكه وتخينه، فممكن انها تستحمل لغايه ما الطفل ما يجي يغسل سنانه بالليل قبل ما ينام. موضوع غسيل الاسنان موضوع كبير قوي ومتشعب، عشان كده انا اعمل له فيديو تاني لوحده في ازاي ان احنا نغسل السنان وامتى وليه والطريقه اللي نستخدم بيها، ايه اللي نستخدمه في غسيل الاسنان بالظبط. ده ليه فيديو تاني لوحده ومنفصل يعني. بس المهم الفيديو النقطه اللي انا عايز اوضحها هنا في الفيديو دوت ان الوقايه اللي بتتعمل في البيت مهمه جدا، وتشمل انه بعد ما ياكل الحلويات على طول يغسل سنانه. حتى الاطفال الرضع اللي لسه بيرضعوا، بعد ما يتناول الرضعه بتاعته وقبل ما ينام على طول بقطنه مبلوله او بشاشه مبلوله نمسح له بقايا اللبن من على اسنانه. ودي كمان حتى لو هو اخذ الرضعه ونام برضه لازم نمسح له اسنانه عشان نجنبه تسوس الرضاعه. الخطوه دي اللي بتتعمل في البيت. الخطوه بقى الثانيه اللي بتتعمل في العياده وهي الاجراءات الوقائيه اللي دكتور اسنان الاطفال بيبقى عنده خبره في انه هو يعرف ايه الاجراء المناسب لحاله الطفل وينفذها له. اجراءات وقائيه زي دهان الفلورايد. الفلورايد ده ماده بتدهن على سطح الاسنان عشان تخلي طبقه المينا بتاعه الاسنان مقاومه اكتر للبكتيريا وما تسوسش بسهوله. الماده الثانيه اللي اسمها الماده السديده للشقوق. بنشوف الضروس اللي فيها شقوق عميقه وممكن الاكل يتحشر فيها، فعشان نمنع انها ما تسوسش بنحط فيها ماده تمنع تسد الشق ده، وبالتالي السنان ما تسوسش بسهوله. الماده اسمها SDF ودي للسنان اللي ابتدت تسوس، بتوقف انتشار التسوس من على سطح السنان. لو كمان في حاجه سوست بيبقى في جهاز الليزر اللي بيقدر ان هو يشيل التسوس من على سطح السنان من غير ما آلة الحفر التقليديه دي ما تلمس السن اصلا، وبالتالي الطفل ما يحسش بألم وكمان ما يحتاجش انه ياخد بنج. الاجراءات الوقائيه دي كلها اجراءات غير مؤلمه، ما بتحتاجش بنج عشان نطبقها، بس الشرط الوحيد ان احنا نعملها مظبوط ان هي يبقى عن طريق دكتور اسنان اطفال، ويبقى في متابعه دوريه كل 6 شهور. كل 6 شهور بيشوف الطفل ويشوف ايه الاجراء الوقائي المناسب لحالته دلوقتي ان هو يعمله. وكمان احنا بنتابع التطور بتاع حالة الطفل. احنا لما نلاقي ان كل 6 شهور مفيش تسوس جديد بيظهر، الطفل بيتبع التعليمات مظبوط، الام بتتبع التعليمات مظبوط، فاحنا كده بنطمن ان الطفل ده ماشي على الطريقة المظبوطة بتاعة الوقاية من التسوس. انما لو كل 6 شهور بنلاقي فيه تطور معين او بنلاقي فيه حاجه جديده ظهرت، فبنبتدي ننبه الام لا خلي بالك ده كده في مشكله في طريقه الاكل، كده في مشكله في التنظيف، فنبتدي نوجهها على الطريقه الصحيحه اللي تقدر انها تتجنب بيها التسوس من بدري. زي ما احنا اتفقنا الخطوتين دول، الخطوه اللي بتتم في البيت والخطوه اللي بتتم في العياده، دول مكملين لبعض. ما ينفعش نعمل المتابعه الاجراءات الوقائيه اللي بتتعمل في البيت بس وننسى المتابعه اللي بتتعمل كل 6 شهور في عياده السنان. احنا لو عملنا الخطوتين دول اطمن لكم ان الطفل مش هيحس بألم لغايه ما اسنانه ما تبدل.
وكمان مش بس ان هو هيتجنب تسوس الاسنان، لا ده كمان ممكن يتجنب التقويم بعد كده في المستقبل.